عملية بيع التذاكر البارح كانت ماشي في المستوى، وكان يعني واحد شوية ديال الشغب وسوء تنظيم. واليوم كيف كتشوفها انت هاني، يلاه لقيت هاد les billets ديال ال grillage، وكنت كنتمنى انه يكون les billets ديال المنصه، ولاني سوء عملية التدبير هو اللي خلق هذا المشكل هذا. ال ticket ما كاينش، ما كاينش البلايص اللي باغيين نجلسوا فيهم حنا، les zones اللي باغيين حنا تقاداو مشاو جملة تباعوا، حيت عارفينهم غادي يتباعوا دغيا، شاو marché noir. mais حنا دابا بغينا ال zone 5، ما باغيش نريح انا في مكانه ديال الرجا، انا باغي نريح في ريميجا، ما لقيتش في ريميجا، لقيت عاد صحاب marché noir 60 درهم دايرين لا، واقع كدير 30 كيبيعوها ب 60، دغيا لا يعقل هادشي. التنظيم اخويا الصراحة راه لا علاقة اخويا، التنظيم ما كاينش كاع في المغرب كامل، ماشي لا عاد في الاخر ولا في سميتو. اخويا شنو نقول لك اخويا، ما كذب عليك، انا جاي من فاس، من العاصمة العلمية، ولان اخويا ما من فاس اخويا السيد، من فاس هو من فاس اخويا. وملي جا هنايا بغينا صاحبي نقطعو كيقول لك والو، كاع les zones صاحبي سالاو، ماشي معقول هادشي.